هو ما يطلع، لا. ما ما يطلع؟ طالع. يعني ما بتريق برا هذا الشهر. اي يتخرج هو وما عندنا شيء. راحت ال 20,000 دينار والله. ما ادري. طيب قل لي متريق مرة واحدة، ذكرها، يجوز هي ناسيه. شوف وين؟ انت مرة واحدة طلعت وين؟ تريقت بالمنطقة. شلون تطلع تتريق وما تقول لها؟ بس اريد افهم. شلون؟ انت ونايمه يطلع يتريق قلت من لك ما وراها. عندي طلعات هالشهر، تخرجنا وبعدنا ندور على تعيين فقاعدين بالبيت، فمره زين وين تريقت؟ بالمنطقه، يعني مطعم شعبي. يعني ما مسؤول، انت عاد تحاسبي وياهم نجمه بالبيت معك. طيب السؤال الثالث. السؤال الثالث. سالته قبل 4 ايام، قبل 3 ايام، قبل يومين، قال لي ما طلعت من البيت. البارحة كان طالع هو خارج البيت، شنو الملابس اللي كان لابسها قبل؟ لابس هذا القميص حلو. وبنطلون، بس مو هذا. يا هو. بكحته على بيجي على اخضر. ما اطول عليك، صحيح جواب. هي كاويتها وهي تعرف. بس ما قلت لها وين تريقت. على العموم السؤال الثالث يا ام نجمه، عفوا الرابع، واللي يقول. السؤال الرابع. سالته بالفيسبوك كم صديق عندك بالفيسبوك؟ فانطاني هو رقم. شنو الجواب؟ هواية. هواية، ايش قد؟ هسه انا عندي تقريبا 4578، راح يقبض عندي، بس هو ايش قد عنده هواية؟ هواية. يعني يعني قبل احسبهم اني. زين ماشي، راح اسهل لك، هي بالالاف لو بالمئات؟ بالمئات. بالمئات. ما راح يعني ما راح الرقم الحقيقي اخذه من عندك، اذا تقولي لي 100، 200، 300، 400، 500، زائد ناقص انا ما عليه لي. بالمئات، اعطيني الرقم ايش قد؟ يعني اربع خيارات. راح يعني أعطيك. شنو؟ راح يعني لو أعطيك. بال100 لو بال200 لو 400، 300، 200 او 100، يلا. يلا انت اذا ضاعت عليك الجواز كلها تروح، اي غش، هاي قانون مسابقتنا، هي انا راح اساعدها. تقدير تعرفها. راح اساعدها. هو لو 100 لو 200 مو اكثر. وجوابك صحيح لكن ياها من عندهم. وياي ام نجمه. بالك. هاي. يلا ام نجمه، نجمه ضاجت. 100 وفد شيء. ما اعرف 100 لو 200، ما عليه بالفد شيء. يعني ضبط؟ لا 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 لا، هو اذا 100 وفد شيء جواب الصحيح، اذا 200 وفد شيء جواب الصحيح. لا، 100 وفد شيء. 100 وفد شيء؟ خلاص؟ شو تقول؟ مضبوط؟ مضبوط مضبوط، وربحتوا ويانا ثلاث جوائز مقدمة من قناة ديوان الفضائية. السؤال الأخير وبقت آخر جائزة، هاي الجائزة خسرتوها. زين. السؤال الخامس. السؤال الأخير. سؤال هذا ما راح تباعين أنت على أبو نجمة نهائيا، لأن هذا الموضوع يخصك أنت. كم صديقة عندك أنت؟ مو بالفيس، صورة عامة. أنا من النجف. زين. يعني بالنجف عندي. تحياتنا لك ولكل أهلنا وأصدقائنا بالنجف. اي بالنجف عندي صديقات، هنا ما عندي. ما أعرف، أنا سألته كم صديقة عندك؟ قال لي كذا. فأنت تقولين أنا ماكو؟ بغداد ما عندي، أنا يعني بالنجف عندي. زين. ايش قد؟ وين بالنجف؟ يعني ما عندك؟ اي أنا هنا ما طالعة. ما عندك صديقات؟ لا. ما عندك؟ ما عندي. خسرتي الجائزة لكن ربحتي 60,000 دينار. ومبروك عليك. قال لي عندها 5 صديقات. منو بالله؟ صديقاتها منها 3. اي هذول اقارب مو صديقات. شوف هي لو قالت لي ايه عندي بس ما يعني 2 3 انا راح اساعدها اعطيها خيارات، بس هي تقول لي ما عندي ولا صديقه. لا، لا. الظاهر ام نجمه انعزاليه يعني ببغداد هنا. إي. من طلعت من النجف جت لبغداد وما صادقت. زين ماشي غير الصادقين يعني اهله وقرايبه. هم يعني اهله وقرايبه، اهلي وقرايبي. غير حلو، هيك شيء. حلو. سكتتني بهذا الجواب لانه هم ما يعتبرون اصدقاء بل هم اهلها، وان شاء الله يا رب السعادة الدائمة والموفقيه مع اهل ابو نجم الورد، ما شاء الله عليه اكثر من رائع. طبعا احنا كل لقاء كل عائلة نلتقي بهم. انا حكيت له يعني يعني بصورة مختصره، لكن الموضوع هذا لازم نحكي بيناتكم انتم الاثنين. عندنا مشروع تطرحه قناة ديوان الفضائية، الزواج الثاني او الزواج الجماعي. يا ام نجمه الموضوع هو شنو؟ تدرين انت، تكافؤ ما بين النساء والرجال هو كلش فظيع، يعني هسه احنا عندنا بالعراق. النساء اكثر من الرجال، لذلك بسبب كثرة الارامل او ما شابه ذلك قررت قناة ديوان الفضائية انه تطرح مشروع الزواج الثاني وتدعمه. كيف؟ كل شخص متزوج تدعمه ب5 ملايين بالاضافة الى راتب تقاعدي للزوجه. هذا الموضوع، شو انت ضجتي؟ شو بعدني ما كملت. هذا الموضوع نطرحه مع كل زوج وزوجه نلتقي بهم. من حقهم الرفض، من حقهم الرفض، لكن انا سالت الابو نجمه، هو وافقني الراي، لكن على الفكرة بصورة عامة طبعا. لكن انا اذا تسمح لي زميل المخرج، بس خل اشوف ايش نسخه من العقد اللي هو خاص بقناتنا، خل اشوفكم اياه حتى على الهواء مباشره، حتى لا يصير خلاف، احنا نكون صادقين معاكم وايضا انتم تكونون صادقين معنا. اذا وافقتوا حتى نسجل اسمكم ونعطيكم ال5 ملايين، بالاضافة الى انه ينحسب لكم راتب تقاعدي. هذا الراتب التقاعدي يكون للزوجة مو إله، للزوجة الاولى مو لي ابو نجمه، الها. هاي المعلومات الكامله، لكن يوقع هو وتوقعين انت. طبعا مكتوب بانه 5 ملايين، اني المواطن اتعهد الموافقة على الزواج الثاني كذا، مبلغ 5 ملايين دينار عراقي مع راتب تقاعدي. فاني ابو نجمه هذا قبل ما اسال شو اخذ رايك بالموضوع حتى تاخذون المبلغ كامل. هسه هنا بس وقع لي انه انت وافقت. يعني موافقه. هو دقيقة قبل ما توقع، انت توافقين؟ يعني شنو، يتزوج وحده ثانية؟ اي، 5 ملايين ياخذ مع راتب. شنو هو، بيع لا، انا ما دا اسوي شيء فرض. عفوا. شيء خير. ابو نجمه، بس مرخصتك، اسمحي لي ام نجمه. اي، خيركم مرة اذا هيك صار. بس الجواب يكون انا ما اعرف خير لنا تريدوا، انا مو خيري اني، يعني انا بس مجرد عبد المامور، كل عائلة التقي بها اطرح هاي الفكرة يا ام نجمه. يعني مو هو صح. على العموم ابو نجمه، هذا الشيء يخصها، انت توقع لي اذا امكن. يعني شلون بس قابل؟ الكاميرا. تقابل؟ اشكرك ام نجمه. على العموم ام نجمه، انت ليش حق ما توقعين؟ يعني شنو، تتزوج؟ هو الفكرة مالتهم، انا يعني كفكره. اسمح لي بس ابو كفكرة نجمه، انا بس يتغفل. ام نجمه، بس اذا تسمحي لي، انا قلت له اول شيء هو للاجر، بعدين هو ما طالع عن الشرع. احنا من دور اجر. حتى الاجر ما تريدوه؟ ما نريد. هذا شيء خاص بك. على العموم ممكن اذا يا ام نجمه ممكن احتمال ما نحتاج موافقتك احنا كقناه، انا حصلت على توقيعه بس هو، وممكن انه يصير بها اجراءات اخرى، انه بس هو يكون يعني اذا وافق هو يشرفنا يم القناة وياخذ المبلغ ال5 ملايين والراتب التقاعدي. عاد كيف هو، يعني اكيد هو باسمك، باسم الزوجة الثانيه، عاد ياخذه او ما ياخذه هذا شيء خاص به. بس كنا نتمنى انه انتم توافقين حتى نعطيكم المبلغ هسه، يبقى الراتب التقاعدي، بس مجرد يجينا للقناة نعطي المبلغ. فما ممكن انه تراجعين؟ شنو يعني، ما فهمت، استشتركوا؟ هو وافق. راح تزوجوه؟ هو وافق شويه. وافقت لو ما وافقت ابو نجمه؟ تزوج؟ ايه، افهم الفكرة، تزوج. اسمح لي ابو نجمه، انت رجل وانت صاحب القرار، صح لو غلط؟ أي. انت وافقت لو لا؟ اي نعم. حكيت وياك انا. وافقت وافقت. وافق. ما وافق. هو وافق، يعني شو يعني؟ أنا يعني وافقت. ما وافق. ما توافقين؟ زين، اذا تزوج شنو يعني تلاحظ؟ ما يتزوج. ما يتزوج؟ وافقه؟ زين، امرك بيدك لو بيزوج؟ لا، وافقت انا بعد، هاي خلاص. وامام الكاميرات ابو نجمه؟ نعم. وامام الناس وامام جمهور قناة ديوان وافقت؟ نعم، وافقت. امام نجمه. ضاع انت بيده، شنو؟ يعني شنو اللي يعني؟ شنو خيري، هو يجي خيري؟ شنو؟ يعني انتوا تجيبون وحده تخلون وحده تروح لها الثانية؟ يعني اذا تزوج تروح لاهلك تشوفين؟ هاش هاش، تقول له روح لاهلك، تقول عادي. كملوا اكلكم عيني، هاي مجرد للفكاهه ودن الشاقه، الشاقة وياكم. وهذا العقد همات، خلينا نقعد ونشرب مي. احنا نشوف ردة فعلك شنو كانت، لكن كانت ردة فعلك هادئة يا ام نجمه. بس هي وياي. لكن لا، ما حسابك. ادري بيه، ما اعرف. تعرفي ما يسويها لو يسويها؟ ما يسويها؟ واثقة كل الثقة من عندك؟ احنا عن حب يعني. ربي يجيب المحبة ان شاء الله يا ربي. وهاي ثمره الحب الجميل، نجمه الحلوة الاموره، ربي يحفظها. قد عمرها؟ شهرين ونص. شهرين، يا ربي طولة العمر ويخليها تتربى بعزكم، فما ضوجكم. لا يا. ان شاء الله كنا خفيفين ظل عليكم، وتحياتنا لكم ومبروك عليكم مرة ثانية. تحياتي ام نجمه. مو تتزوج عليها يا معود. لا، لا. أيوة. مع السلامة. فرحتونا فرحتونا وبلادية هديتونا، فرحتونا فرحتونا وبلادية هديتونا. وبعدنا ندور على twins، ما عرفناش ايش يدور. قول لي اخوي العزيز، ما شفت twins مر منا؟ كذا لابس مناظر، وين تشوفهم؟